واش الخوت، فيديو جديد. هذا الفيديو هذا اخوتي غنديرو ال reaction، اول مرة غنديرو هذا الفيديو هذا، ونتمنى يعجبكم الخوت. وما تنساوش ديروا واحد like وواحد كومونتيرات، ولا بغيتو اخوتي شي فيديوهات نتوما على الراي ديالكم، ها هو الانستغرام نخلي لكم هنايا الخوت، دخلوا طاقيوني في شي فيديوهات ومرحبا. واللي مازال ما مابوني يدير شي abonné نوصل لواحد K. المهم ما نطولش عليكم، معنا عصام الاخ ديالي، المهم بحال خويا ولد خالي بحال خويا. المهم نديرو ال reaction الخوت، نخليوكم مع الفيديو، نتمنى يعجبكم الخوت. المهم الخوت نمشيو في اول فيديو نشوفوه كي داير. بغيت نجرب راجلي، سير على الله سير شوفو. زين تفرج في الفيديو، تفرج وا تفرج. شنو جاي بالو؟ شنو كاين؟ خصنا شي مرة بحال هذا. شنو شنو اللون المظل؟ شنو المظل؟ المظل في الفيديو شنو؟ شوف فيه شنو شوف الفيديو، الفيديو فيه المظل. ما عقلش اش منو؟ ما عرفتي فيك كنتي كتشوف. بلاتي بلاتي، راه ما كانش مظل تما. ما كانش. وشنو شتي انت وياه؟ انا شفت المظل، كذب عليك. ها رجع شوف. بلاتي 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 بلاتي. رجع تفرج. شنو هذا؟ شنو؟ واش تعرف بنادم اخوتي نيت؟ بلا شوف شي فاري معاه. شنو المظل؟ المظل في الفيديو شنو؟ شوف فيه شنو؟ انت كتقولي شوف الفيديو، انا راه ماشي الفيديو فيه المظل. ما عقلش اش منو؟ ما عرفتي فيك كنتي كتشوف. واقيلا يمكن كحل كحل كحل. اليوم تكحل عليك. الله يهديك. واش انت قلتي شوف فيديو كان صعب دير شي حاجة. انا شفت الفيديو صعب دير شي حاجة، انا ما شفتش، ما ركزتش على المنظر. علاش انا بنادم يركز على حاجة؟ نكذب عليك، ما تسحب لي انايا على المنظر. المهم الخوت شنو نقول لكم، الله يهدي الشباب، الله يهدي الشباب، والله يهدي الشباب، الله يهدي الشباب الخوت. المهم الخوت غنمشيو في فيديو جديد ان شاء الله. نتوما عطيو للسيد اتاي، سير الله شوف عاوتاني هاد الحريم. الحليب هو اللي غتشرب. كيدير والله عرب. الحليب هو اللي غادي تشرب. شرب حبيبي الحليب. لا الحليب. الحليب هو اللي عندك غادي تشرب. اكيد كيشربوا الناس خايب. اللي صغير تتصنات. انت الحليب ها هو تنبردو. لا سخط عليهم. عطاو السيدات. ارجع باش فكرني باش تكون جاي مع ديك 6 العشية. نعم. اتاي اتاي الرجولة، حنا ولاد الشعب كبرنا باتاي والخبز. اتاي صافي، اتاي هي اتاي، راه كاين شي حاجة من غير اتاي. المهم اخوت شوفوا عاوتاني الفيديو عاوتاني. هذا بدا كنتفرج فيه طيرناه هذا الفيديو هذا. قال لك فاش كتكون ضارب معجون وكتمشي تلعب كره، تخيل ضارب المعجون مع تاكارديان كنت كالين. لا على وجهه خايبة اخوتي بالرجوله. كنقول لكم بعدوا من هاد السياسة بالرجوله. كلاها والله الا كلاها على وجهه. دابا راه تلقاه مازال ما فاقش. سولك زكريا واحد السؤال خوتي، نشوفوا فيديو عاوتاني الجاي ان شاء الله. بلاتي بلاتي، سولك واحد السؤال. دابا انت جدك خلاك شي اراضي وشي مكان؟ اي انا عايش فيهم راني ما شتيش هذيك الارض اللي عندي انا بني فيها. بالرجل ما تكون عندكم اراضي. اش من نيتك جدي انا ما خلاه والو. باش مشى جدك قال لي سيدة جدي وجدك. بسطات مع برشيد وكتسربوه شديد حتى المديون شوف شوف جدي هي مزيانه، ما خليتي لنا والو، تفاجئتي وشتي مع راسك وخليتي لنا شي حاجة غنبقاو غير ندابزو عليها ولا شي حاجة. اللهم هاكا عيش مزيان. لا انا خلالي، انا ما كرهتش خلالي اخويا، راه كنزهوالي راك حماق. فيديو حماق. المهم اخوت غنشوفوا فيديو عاوتاني واحد اخر، ولكن نتوما مازالين في هاد اللقطة الخوت ديروا شي abonné الخوت بالرجوله، الرجولة الخوت، شي abonné نوصلوا لواحد K، حنا ما بغينا والو، واحد K الخوت. انا عارفكم تكونوا درتوا هذاك، يلاه الخوت وما تنساوش شي like. دابا ها دابا باش فكرني جدي كيتخيل جدي دابا راه جالس مع الشيخات وكذا. سير سير نشوفوا الفيديو الجاي، سير نشوفوا هذا الفيديو. قال لك كان داير بحساب الشيخات ولقى الطلبة. سير اخويا. جاي عوض. علاش بنادم؟ غنشوفوا الفقصه دابا راه نبقاو نفقاو. علاش هو جاي هو على الشيخ، هذا هو جدي، هذا هو جدي. قلت لكم بحال هكا كان جدي. هاد اللقطة شوف انا هكا كان جدي باين. تلقاه جاي ب demande على شي قرعه وكذا. اخويا راه نيشان ما يخليك لا اراضي لا والو. المهم اخوت مشيو عاوتاني شي فيديو جاي عاوتاني نشوفو كي داير. دخل الدار لقى تيتيزا في دارهم وتلفات له الهضرة. هذا نيشان. انا حيت تندخل للدار زكريا سير لقيتي ما دخلتي ولقيتي لقيت لا راسك نتايا سير. غنلقى الا في الدار، قول لي شنلقى في الدار، لقاك نتايا حدايا. سير شوفوا اخوتي هاد الفيديو هذا مروج. واش نهار دخلتي ولقيتي شي قرطاس كذا؟ ما كتجيش. انا جات لا والو ما كتجيش. انت كتجي انت عندكم تمايا. انا صافي نجي كنسلم عليها. سير اخوتي سير. الوليدة فين هي؟ راه في la cuisine. فين جي في الكوزينة فين؟ ويلي هكا بسم الله عليك. امي الوليدة فين؟ بنادم هو يكون تيت. سير اخويا شوف عاوتاني الفيديو جاي عاوتاني كي داير. طيرني. سير اخويا حنا نطيرو معاك. 1 2 3 كمشى. ويلي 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 ويلي. خوتي اخر فيديو اخوتي. شوف ما تعاودش تقول لي دير شي حاجة، ما نزيد حتى حاجة اخوتي. اخر فيديو هو هذا الخوت. المهم الخوت تكونوا وصلنا، هذا هو اللافه ديال الفيديو. ونتمنى اخوتي يكون عجبكم، وما تنساوش ديروا لنا شي commentaire اخوتي وتحطوا لنا الراي ديالكم، حيت هذا راه اول مرة نديروا réaction بحال هذا. ونتمنى يعجبكم ولوحوا لنا كان شي فيديو زوين حطوهم لنا في ال commentaire. peace عليكم، كنبغيكم كاملين. تهلاو الفيديو الجاي ان شاء الله.